واجهت جهود المكسيك لإنقاذ 10 من عمال المناجم الذين حوصروا في منجم فحم غمرته المياه قبل 13 يوما، واجهت انتكاسة أخرى مع ارتفاع مستويات المياه الجوفية. ووقع عمال المناجم في حصار تحت الأرض في منجم بينابيت في ولاية كواويلا الحدودية في 3 أغسطس الجاري، عندما أدت أعمال التنقيب لانهيار جدار نفق وحدوث فيضانات. وتمكنت فرق الإنقاذ الأسبوع الماضي من تقليص أعماق المياه، ولكن بحلول يوم الاثنين عاد مستوى المياه إلى الارتفاعات التي سجلت وقت الانهيار. ارتفع عدد ضحايا الانفجار الذي وقع في مخزن ألعاب نارية في أرمينيا أول أمس إلى 15 قتيلا، بعد أن دمرت انفجارات المخزن الواقع في أحد المراكز التجارية في العاصمة الأرمينية يريفان، مما أدى إلى انهيار أجزاء من المبنى. انطلقت في فنزويلا الاثنين مسابقات سنايبر فرونتير للألعاب العسكرية الدولية 2022، الدورة التي تنظمها روسيا منذ 2015، وتشارك فيها دول صديقة لها مثل الصين وإيران والهند وكوبا وبورما. وهذه هي المرة الأولى التي تستضيف فيها فنزويلا مسابقات في إطار هذه الألعاب السنوية، التي يشارك فيها حوالي 30 بلدا، بينها أبخازيا التي لا تعترف بها سوى روسيا وبعض الدول القريبة من موسكو. شارك المئات من السكان والمغتربين السوريين في النسخة 45 من كرنفال مارماريتا الذي انطلق في حمص يوم الأحد. وارتدى المشاركون ملابس مفعمة بالألوان وقادوا سيارات وشاحنات مزينة، وتجولوا في شوارع البلدة التي كان يصعب السفر إليها بسبب الحرب. ويقام الكرنفال السنوي الذي توقف بين عامي 2011 و2015 يقام بمناسبة ذكرى ما يعرف لدى المسيحيين بانتقال العذراء في 14 من أغسطس.